عملت انبادي في الصيدلية وبعدين رحت الجيم اتأكد، لقيت نتيجة تانية. رحت الدكتور التخسيس بعدها على طول، لقيت نتيجة تالتة. مين صح فيهم؟ سؤال مهم جدا. بص يا سيدي، مش عاوز اصدمك واقول لك ان التلاتة اساسا غلط. اجهزة الانبادي الاصدارات اللي بتطلع نسب اقرب للصح للاسف غالية جدا، وما اعتقدش ان اي جيم هيرضى يجيب جهاز بالاسعار الرهيبة اللي سمعتها. لكن في اجهزة مشي نفسك وبتطلع نتائج اقرب للصح ورخيصة، ودي الاجهزة اللي موجودة في مصر. طيب لو قررت تعمل انبادي يبقى لازم تلتزم بقاعدتين. القاعدة الاولى، ما تغيرش الجهاز اللي بتعمل عليه الانبادي. بتعمل في صيدلية كذا يبقى تفضل معاها على طول، بتعمل في الجيم يبقى تفضل معاها على طول، بحيث تبقى انت مثبت نفسك على نتيجة واحدة. تاني حاجة، تثبت ميعاد القياس، وافضل ميعاد للقياس هو الصبح على معدة فاضية، ما تكونش لا اكلت ولا شربت قبلها. خلي بالك لو عملت انباض على الجهاز ورحت شربت كوباية مية واحدة ورجعت تعمل قياس من اول وجديد هتلاقي نتيجة مختلفة خالص. عشان كده اتعود ان حتى في ظروف القياس على نفس الجهاز تكون ثابتة كل مرة. بس يا سيدي،